بابا. امين تصور ابني تصور امينه تصورنا عم بقولها قايمه يا قايمه ما بيصور ان شاء الله تروح هايمه قايمه يا شهلوله ان شاء الله تروح مبلوله. في دور اليوم عملناها مره. هذيك يعني نشوفك اللعبه نغني يا قايمه يا قايمه. هي لا بقول واحده امك طنبويه الاولاد غسلت جبتها في جوات. ريتها قايمة يا قايمة إن شاء الله تروح عايمة قايمة يا شهلولة إن شاء الله تروح مبلولة. هاني صبت لا بدون نغني كلهم يبلوا ما كلهم يبلوا في البش وعليه تليفون الرداء.